الحضارية البلدية قبل، واليوم الثورة انا جيت وناضلت بالشهادة ديالكم كاملين وتحديت وعشت تحدي لا مع بن سليمان ولا مع اوزان ولا مع جهازات كلهم باش خداو الفروق 200 مليون. اش كنا انا جيت وجبرت كنتو كتضحيو وكنعترفوا لكم بها والشكر الجزيل. ولكن اشحال جبرنا كيعطيو هاد الجامعة؟ 18 مليون 13 مليون كيردوها لنا الحكام، كيعطيونا شي 17 و 18 هي 36 و6 المليون بالمناديل 45 مليون. واش هذا ماشي ضحكه؟ واش ماشي رؤساء الفروق شرفاء ومضحيين؟ السي صابر اللي قلتي كتقصيو 200 مليون ديال الجماعة و200 مليون ديال الجامعة. شنو الجامعة؟ ديالنا هذاك عرقنا المنتوج بعناه ومشاو سمسرونا، عطاتنا 13 مليار وباعوه ب 7 200. اللهم هذا منكر. اش غادي نقولوا؟ الجامعة عطاتنا، الجامعة ضرتنا، الجامعة هملات المنتخب الوطني بالعمل القاعدي والقدماء، نكرتنا سمتنا ناكره، لانه بلا فروق الوطنية وبلا عصاب وبلا la ligue وبلا الفئات العمرية ما عمرو غادي يكون عندنا شي منتخب. السيد علي فاسي الفهري جا اش كاين؟ قال لك غادي ندور دوره عند اللعابه في اوروبا نشوف اللي طيروا اللي رشق له يجي يلعب. عندنا ودوس، عندنا عسلام ودو طار له، خصنا نمشيو نصلحوه. واش هذه كره؟ يضحكوا علينا. هذه كره؟ واش هذه ادارة وطنية تقنية؟ واش بغيتوا احنا الناس؟ اسمحوا لي لا طولت عليكم. اما 27 مليار فهي كان خصها توزع على الاندية والتساوي. ملي كنقول الاندية منهم العصب ومنهم la ligue ومنهم القاعدة، العمل القاعدي والادارة الوطنية. اما المنتخب الوطني عنده la carte، كما كنقولوا ال carte blanche، حنا هي carte blanche من البنك المغربي. انا في عهد التسيير ديالي انا حضرت الشوامط ديال الفلوس كيمشيو والله ما كيرجعوا. انا حضرت عليهم اللي كيقول لا انا نقول له فلان وفلان وفلان وفلان. فلهذا اش من تسير بغيتو ديال الكره نتوما؟ 27 مليار ديال الفروق عطاونا منا 200 مليون، ماشي صدقه، داونا فلوسنا وعطاونا اللي بغاو، عطاونا نسبه حتى نوضنا غوتنا قلنا. انا جلست مع اوزان قلت حرام هادشي اللي كديروا، حرام حرام السي اوزان، ماشي معقول. جا الجمع العام قال لك سمعتوا شي مختلفة 14 مليار. واش كاينه شي مختلفة 14 مليار؟ كان كيركب في ال car د حمام وكان كيمشي من مولاي عسلام من الصحراء، ماشي حرام؟ والله الا السي بوعبيد عنده الحق بالله. واش ماشي حشومه مختلفة 14 مليار؟ وتشكرنا الجميع، مرحبا جميع جهاز. هضرتوا على اللجنة الاولمبيه، جهاز ومليار كيطيح عليها في العام ولا جوج ولا ما مليار درهم، ما عمرنا عرفناها كاع هاد اللجنة الاولمبية واش كيسيرها، الله اعلم فين كاينه كاع. حنا كنسيروا الكره ما عمرنا شفناها، حنا كنصنعوا كنبتكروا وعايشين التحدي. انا نعطيكم، انا كنسير بمليار و200 مليار ونص الفرقة، شنو حققنا وفين واصلين؟ اما الملايير اللي تصرفت حرام. 14 مليار باش سيروا لنا الجامعة، اش كانوا كيديروا لنا والمجموعة الوطنية؟ ماشي معقول، ما كاينش الشفافية، ما كاينش الوضوح. انا الحاج. مرحبا. اذا ياك ما خفتي ما دخل معك؟ لا لا لا، ابدا. تحمل المسؤولية ديالي. صحفي، انا الا قلت هادشي كتحمل فيه المسؤولية ديالي. ابدا. ضيف عندنا في تطوان، انا موجود، مرحبا، انا كنتحمل المسؤولية ديالي هادشي اللي قلت لي اننا مارستو. توجه ليا؟ لا لا، زعما اذا حكمنا على سوء، لكن مع الاسف ما كايناش الجهاز اللي دافع علينا. الجامعة جا السيد الرئيس وعطى الناس الثقة اللي هما غير اهل الثقة، ابدا ما كانوش اهل الثقة في الجامعة وتكل عليهم، وكما قال السيد تدخلات الثقة هي اللي هلكتنا. وسيفوني.